أخيراً وبعد طول انتظار أنا في غرفة ملابسي الجديدة، خلوني أعرفكم عليها. اوكي يا جماعة الخير، خليني اوضح لكم شغلة. طبعا الكبت هذه الغرفة اللي انتم قاعد تشوفونها كنت احط فيها ملابسي في الفيديو اللي انتم شايفينه اللي هو جولة في غرفتي، هذا هو الفيديو، وهذه لقطة من كبتي القديم ممكن تدشون عليه وتشوفونه عشان تفهمون اللقطة. بس خليني اوضح شغله، انا عندي كبتين، الكبت الرئيسي مال غرفتي اللي هو هذه الطريقه اللي هو نفس حدايد موجوده مثل ما تشوفون بالصوره. هناك اللي احط اغلب هدومي هني بهذه الغرفه، بالغالب احط اكسسوارات، احط اشياء مكمله، احط جناطي، احط الحزم، احط هذه الاشياء بشكل عام. يمكن يكون في ملابس بس الملابس مو وايد، يعني راح يكون مثلا شويه بنطلونات، شويه يعني دلاقات، مكملات ملابس، وهم في مثلا ملابس عليكم تكون طويله. ولكن لازم اقول لكم شنو التحدي اللي خلاني اسوي هذه الغرفه للمره المليون. انا يمكن انتم شفتوا الفيديو اللي هو جاهز مال يوتيوب، سويت الغرفه يمكن 3 مرات عدلتها، هذه يتراوالي المره الرابعه، ولله الحمد والمنه افضل نسخه من كل الكبتات. انا وايد متحمسه اوريكم اياها، وايد انتم يمكن الحين قاعد تشوفون جزء صغير منها، بس صدق هي افضل نسخه. طول عمري اتمنى يعني يكون عندي مساحه اقدر اصور فيها واخذ راحتي. وايد حلو المكان، وايد لا الحمد لله ان انا مستانسه عشان اوريكم الحين الروم تور رقم هو رقم 5، بس انا لما صورت لكم واحد فيعتبر هذا روم رقم 2 حق غرفتي، ولكن مو كل غرفتي، فقط غرفه الملابس. انا اسميها غرفه ملابس بس لما اوريكم الاشياء راح تقولون ابي هذا اللون مو مالت ملابس، حرفيا هي انا مسويتها حق تصوير وكم شيء موجود فيها. شنو التحدي الأكبر اللي واجهته عشان أسوي هذه الغرفة؟ طبعاً هذه الغرفة حجمها جداً جداً صغير، 3 أمتار بمتر ونص أو 3 أمتار ونص بمتر ونص، جداً صغيرة، يعني هذا ترى متر ونص هني، وايد صغيرة أوكي؟ ولكن الحمد لله المصممات اللي تعاملت وياهم جداً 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 كانوا أذكياء. طبعاً اللي سووا لي الغرفة اسمهم تريبل انتيرير، أوكي؟ بنات مهندسات شطار جدا، فهموا كل شيء ابيه والفكره اللي ابيها، لدرجه ان المنظر راح تشوفونها بالضبط نفس المنظر اللي ابيها اكزاكتلي، حتى الرسومات الاشياء وايد حبيت هالشيء. فهذا اكونتهم بالانستغرام اذا تبون تطلعون عليه وتشوفونه. فانا وايد مستانسه ان انا اوريكم كبتي، فيلا نشوف لقطات قبله بعدين نبلش بعده. يا جماعة الخير، طبعا هذه قاعد يسوون السقف، كسروه والحين حطوا كذي ناس بيحطون ليت فقاعد يخرمونه بهذه الطريقة. الحين احنا هذه المرحلة للحين، هذه الأرضية الأساسية من زمان قبل أسوي الروم تور، فبننطر ونشوف. الأرضية مثل ما تشوفون إن هني باترن وهني باترن، هني الخشب وهني هذا الشيء اللي ينحط ترى بالمطبخ، يعني هذا الشيء حق الرخام المطبخ، بس أنا قررت إني أدمجهم ببعض. فشنو سويت؟ إن هذا مال الخشب اللي اوريدي موجود بغرفتي، النجار وايد عانى صعوبة، قال لي أنا بقص هذا فيصير سيدة ما يدشون ببعض. فتخيلوا ابوي قاعد على راسه يقول له لا سوي كذي سوي كذي سوي كذي. فحتى لو تشوفون هني انه مو مرتب، الشخص اللي يسوي الارضيات يعني مو دقيق وما يعرف وايد بهذه المواضيع، فابوي يساعدنا يقص هذا الشيء. وانا الفكره اني انا ادخل هالشيء بهذا الشيء، يعني في ناس عبالهم ان هذه قطعه جاهزه، لان في انواع من الرخام او البلاط اللي يكون بالارضيه يكون هو اوريدي مدموج بهالشيء، بس لا هذا الشيء كان موجود بارضيتي وهذا الشيء شريته وكان مال المطبخ. فحلو ان انتم تستخدمون الاشياء، يمكن يكون مال المطبخ يمكن يكون مال الحمام، بس يكون لايق حق الغرفه. والفكره شلون ندمج الاشياء وتصير حلوه وتناسب المكان اللي احنا قاعدين فيه.
جماعة الخير، طبعا أنا جدا سعيدة إن احنا قدرنا نوصل حق هذه النتيجة. طبعا ما أخفيكم إن شوية طولنا لأن في قطع طالبينهم برا، تخيلوا، وأغلب الأشياء اللي قاعد تشوفونها تفصال يعني مسوينها، يعني أبسط شيء لو احنا بنتكلم هذيلا اللي هم الشفافين مالوت السويتش اللي نبطل ونسكر من لندن، مستوعبين؟ في اشياء تفصال خاصين، في رخام، في وايد اشياء كلها قاصينها على مساحات الغرفه. عشان شي شويه طولنا، بس انا الحمد لله جدا سعيده وراضيه بهذه النتيجه. واصلا صار فيني ودي اروح اسوي غرفتي، لان حرام الحين انا قاعده بغرفتي، يعني ودي اجددها خلاص. يعني انا احس ان انا وايد انتو ذس مود، يعني اللي هو المود الباريسي. انا اكثر هني، يعني هالفتره انا وايد اشوف نفسي هني، خلاص شبعت من الاندستريال، شبعت من الستايل السفر وهذه الامور. فحسيت ان لا، السفر ما اشبع منه يعني للامانه. يعني ممكن يصير عندي كريستالات ذهبيه على طياره مثلا، او حلو. انا وايد صايره احب هذا المود الباريسي. انا كل اقول هاي كنا شقه بباريس، دايم اقول كني شقه بباريس، وايد احب هالشيء. يعني هذه الذهبيه تفصال، تخيلوا، ويمكن في جاهزين، بس هذه التكستشر بالضبط هذه احنا مسوينها. فانا وايد حابه كل التفاصيل اللي موجوده بهذه الغرفه، واصلا ما ادري شلون اصور، فعشان شي قررت احطها كذي لانه غريب. فقررت اني اخذ لكم اكثر من لقطه ونشوف مع بعض تفاصيل الغرفه. فخلونا نبدي بالمنظره. طبعا هذا هو اول جزء اللي هو بدينا منه الهام الغرفه. بشكل عام قلت لهم ابي تكون عندي منظره ذهبيه كلاسيكيه وستايلها باريسي. طبعا هذه الجانب تكتبون انتم باريس او باريس ميرور راح يطلع لكم هذا الستايل. فمن هنا طلعت الفكره عشان نصمم هذا الكبت بشكل عام، وبنفس الوقت ابي ستايل فندقي، فانه يكون مخلوط باكثر من شيء، بس بشكل عام انه احس نفسي شقه بباريس او فندق بباريس يعني. بس لا مع هذه هو يكون كذي تكستشر مال الشقق الجاهزه بباريس. زين بعدين الناس تضيف اللمسات مالتها، لان انا وايد اتابع بلوجر عايشين بباريس. فمن هني لما تشوفون اكثر من لقطات او اكثر من صور ترسمون ببالكم ابوي نار، لا حلو، مع ان الشقه اللي هناك تي لكم جاهزه، انتم ما تحتاجون تحطون فيها اشياء، اللهم تشترون يعني منظره جاهزه. فالمهم انه قررت انه يكون هذا المين او هذا الشيء الرئيسي بالغرفه اللي هي المنظره. طبعا عندي منظرتين بهذه الغرفه، راح تنصدمون، راح تقولوا له ليش منظرتين؟ لسببين. انه في منظره هذاك الصوب راح اوريكم اياها. زين هذه المنظره فيها اضاءه، الإضاءة عشان إذا احتجت إني أنا أسكر كل الليت وأستخدمه. أما هذه هي المنظرة الرئيسية. لما أوقف تشوفون الانعكاس هني عندكم، لما أوقف راح يكون وراي طوفة بيضة سادة، مو يعني هو شيء يتبطل ويتسكر، فهذا أكثر شيء حبيته هني. ولكن إذا وقفت هني راح يبين هذه المنظرة. بس أنا هذه اللي هي الرئيسية اللي أنا أبيها. وهني ما حبينا نحط شيء سلايد، أساسا ماكو مكان، فأحبها هي تكون المين واللي هي تكون بارزة بشكل عام. ومثل ما قلت لكم إذا وقفت كذي وقررت أصور أو أسولف مع سناب شات خصوصا أو أي وسيلة ثانية، يكون عندي مساحة. فمثل ما تشوفون شلون نستخدمه، والمساحة بشكل عام طريقة جدا حلوة، معطى للمكان طول. وكذلك لما حطينا هذه الطوفة مثل ما تشوفون او الباب اللي ينسحب، عطاها يعني بعد حلو، يعني عطاها بعد جدا جميل لما اصور بهذا المكان. طبعا هذا هو الصوب الثاني للغرفة مثل ما شفتوا، في منظرة هناك وفي منظرة هذا الصوب. هذا تريك يعني وايد حلو، تسوون كذي اوكي وتسوون كذي راح تطلع لكم منظرة ثانية. المنظرة هذه في منها إضاءة مثل ما تشوفون. فمثل ما تشوفون هذه الإضاءة نقدر نقصر عليها حيل حبيت، ونقدر نعلي عليها أو نطفيها بالمرة مثل ما احنا نحب. ولكن الفكرة بهذه الإضاءة أن يكون عندي إضاءة أن أصور فيها نفسي. وحرصوا على شيء جدا مهم، إذا بتسوون منظرة فيها إضاءة أو تشترونها، اخذوا إضاءة اللي تكون صفرة على بيضة، لا تاخذون الصفرة وايد لأن راح تبهت وجهكم، ولا تاخذون الزرقاء لأن راح تخليكم رماديين وما راح تطلع لكم بشكل جميل. الأفضل لكم تخلطون بالإضاءة مثل ما أنا سويت بهذه الدرجة. كذلك لو أسكر هذه وتشوفون إضاءة الغرفة، عندي إضاءتين، عندي هذه الإضاءة اللي قاعد تشوفونها اللي هي الزرقاء، وعندي هذه الإضاءة اللي هي الصفراء، وأقدر أفتحهم مع بعض فيصير تقريبا بالانس بالإضاءة أو توازن في الألوان، وما أحس إنه بهت بشرتي أو أعطاني شيء مو حلو. خل أوريكم مثل ما تشوفون هذه الإضاءة مثل ما اتفقنا معاهم مع المصممات إن تكون إضاءة بالنص عشان تعطيني شكل حلو حق البشرة. تدرون شنو أحلى شيء بهذه الإضاءة؟ يمكن شيء ما يبين، يمكن ما ركزتوا عليه، ولكن
هذه الإضاءة فيها حرف ال اللي هو حرفي، فهذه المنظرة هي كاستمايز أو تصميم شخصي حق حرفي اللي هو جزء من اللوجو مالي لولو الخطاف. فمثل ما تشوفون عندنا بطريقة مقلوبة بهذه الطريقة، هذا بطريقته مقلوبة، عندكم يعني هذا صاير شلون أوريكم كذي، اوكي بهذه الطريقة. اما الثاني هني ليش في فراغ هني؟ عشان اوريكم انه في تحت، فوايد حبيت انه في كذي وفي كذي، فهذا هو شكل المنظرة. ففيها جزء مني، جزء من هويتي، جزء من اسمي، جزء من الاشياء اللي انا احبها، فحبيت هذه التفاصيل الصغيرة اللي تخلق ما ادري اريحيه بالمكان. فوايد حبيت انه في بشكل عام الحرف اللي موجود في اسمي اللي هو ال. مثل ما تشوفون بهذا المكان حرصنا ان نحط زرع، لان الزرع وايد يعطي روح للمكان. وانا بشكل عام انتم شايفين غرفتي، شايفين مكتبي، وايد احب الزرع الطبيعي، ما احب الصناعي الا اذا كان صناعي حلو اخلطه مع طبيعي، بس وايد احب ان روح المكان يكون فيه زرع طبيعي. فحطينا هذه مثل ما تشوفون القصيص مال الزرع لونه ذهبي عشان يكون لايق مع الغرفه، لان هم هني عندنا الباب يكون لونه ذهبي، كذلك الجولد اللي موجود كل مكان تقريبا بالغرفه بالانارات بالمنظره. الجزء الجميل، الجزء اللي وايد اثرني واحنا نسويه، اللي هو هذا الجزء اللي بالنص. شنو كانت فكره الوضع هني؟ ان كنا بنحط علاقه بالنص هني مثل ما تشوفون، انزين، وان اعلق اوتفيت اوف ذا داي مثل هذه الصوره بهذه الطريقه بالضبط. هذه هي صورتها هني يعني اول ما وصلت، فحطينا قميص كذي وهمي بس عشان نشوف الطريقه. فقررنا ان ما نحفر او نخرب الخام اللي موجود، فقررنا نحط نفس قطعه صغيره نحطها وتنشال على الجوانب مالت الباب اللي يتبطل هذا. فوايد حبيت الطريقه. كذلك عندكم هني الطاوله الماربل. الطاوله الماربل تعطي فخامه شيء وايد حلو. يعني انا اذكر قبل 2 أو 3 سنين، لا اكثر 4 سنين، كان هبه الماربل، حس طلع من خشمي خلاص، ابي يعني صار فيني ابي ما احب الماربل. اوكي بعدين لما قالوا لي بنحط ماربل قلت لهم لا بليز ما ابي، ما احب. قالوا لي لا راح احط لك ماربل وايد حلو، وفعلا التكستشر ماله وايد حلو، وعنابي على احمر او عنابي على رمادي، نفس الكرسي اللي انا قاعده فيه اللي لونه احمر. فوايد حبيت هذه التفاصيل الصغيره، ان احنا ما خذينا الماربل التقليدي، بالعكس خذينا ماربل جدا حلو ومتميز وعطى طابع فخم حق الغرفه، لان احس هي كذي فخامه. الغرفه حلوه يعني، ابويا وايد انا مستانسه والله الحمد لله. طبعا ليش اخترنا اللون الاحمر او العنابي؟ لسبب رئيسي جدا، يعني ان انا لوني المفضل بهذه الحياه الاحمر. الاحمر الاحمر في ناس عبالهم الاسود، هو فعلا الاسود ولكن باللبس، بس بالحياه لما تقولوا لي شو لونك المفضل راح اقول لكم اللون الاحمر. فحرصت ان اكبر قدر من هويتي يكون موجود بهذه الغرفه، خصوصا الانسان يتغير بين فتره وفتره. الفتره اللي طافت كنت وايد احب الاندستريال، وايد احب اشياء خشبيه، ما زلت احب اشياء خشبيه، والدليل ان هذه الاشياء اساسا خشبيه بس لونها ابيض، بس مو الابيض التقليدي. ساعات الواحد يمل يشوف كبت عادي تقليدي، هذا التكستشر ماله حتى طعم المسكات وايد حابه الحمد لله، يعني شيء وايد حلو وخيالي يعني انا بالنسبه لي. يعني مليت من الاشياء التقليديه، وكذلك الانسان يتغير، يعني يجي له فتره يمل من الشيء اللي هو فيه طبيعي. هب كلاسيك كلاسيك كلاسيك، قرر بعدين خلاص يصير ماربل ماربل ماربل، بعدين قرر انه مثلا يروح اوربن، مثلا يروح مثلا كوزي ستايل، مثلا يروح بوهيميان. فاحنا بشكل عام متغيرين. اوكي في اشياء رئيسيه نحبهم بس احنا نتغير. فانا حاليا المود اللي انا عايشه فيه واللي قاعده احبه حيل المود الباريسي للامانه. المود الفنادق وايد قاعد احب. يعني هذه الغرفه الحين تشبه حالتي المزاجيه بالضبط. انا الحين حيل افضل هذا الستايل، وودي غرفه نومي تصير بعد كذي، لان خلاص يعني مليت. وبنفس الوقت انا وايد قاعده اميل حق هذا الجانب الباريسي اللي احسه جدا يشبهني بهذه الفتره. طبعا هذا لا يعني ان انا ما كنت احب الاندستريال، بالعكس لما اروح قهوه اندستريال تاسرني واحبها واستانس فيها، بس المود اللي انا قاعده فيه حاليا افضل انه هو يكون ستايله باريسي. طبعا لما كنا نسوي الغرفه بشكل عام في تصاميمها الاولى كنت اقول لهم ان انا ما احب كبت تقليدي لونه ابيض.
يعني ما احس انه يمثلني، فقلت لهم ايش رايكم تدخلون اسود؟ فبهذه الطريقه دخلوا اسود. وايد حبيت هذا، نفس مال بلاستيك مخطط، عطى انه يعني كسر الطابع اللي وايد فخم، عطاه ما ادري شي انخلط كذا شيء بالغرفه. انا وايد حابه الغرفه لدرجه انه قاعد اقول حق مصممات من كثر ما شفتها ويقولوا لولو انت شو مشتطه، وقلت لهم والله مشتطه انا عاجبني، ما ادري شلون اعبر، خلوني يشوفوني يوتيوب، يمكن انا مستحي اعبر قدامكم ما ادري، بس ان انا وايد عاجبني، اتوقع من عيوني عاجبني ومستانسه ومتحمسه اني اصور اوتفيتات. الحين لما انزل فيديو واخلص راح ابلش انزل واصور نفسي بسناب شي اوتفيت اوف ذا داي والسوالف. الله وناسه. طبعا المكان اللي انا فيه هذا او غرفة الملابس في وايد اماكن حق التخزين، يمكن انا ما استخدمتهم كلهم واحس ان انا مكفيني، يعني حرفيا قاعد تشوفون فيه في مساحات فاضيه فوق. اللي فوق الاثنين يمكن احط جنطه صفر وبس اكون ماليه المكان. واستخدمت المساحات الخاليه كمساحات تخزينيه وشريت اشياء تكميليه مثل ما تشوفون مثلا هذا نفس شي قطعه تحطونها تحت، او مثلا نفس بوكسات شي تعبون فيها الملابس او تعبون فيها الاكسسوارات. يعني اغلب الاشياء الفراغات عبيتهم بهذا الشيء. واكثر سكشن حبيته سكشن الجناط، واخيرا اقدر اطالع جناطي يمين ويسار واختار بدون لا احس انه لويا، بس اختار اللي فوق. الحين اكتشفت ان عندي وايد جناط وانا ما استخدم الا 4 أو 5 لان حرفيا ما كنت اشوفهم. عشان كذي لما احنا نحاول ان احنا نصمم كبت او نصمم خزينه، مو خزينه، خزانه، اوكي خزينه والله زين، خزانه او كبت او غرفه ملابس، نحرص على شنو احتياجاتنا وشنو نبي عشان نعرف نوزع. يعني انا قلت لهم ابي كله جناط، ابي كل اكسسوارات، ابي الاكسسوارات من البارتات، ثاني احلى بارت الاكسسوارات لان انا وايد احب القلوب، وحصه كلها تبوق مني قلوب، حصه اختي خطافيه، اوكي. فحلو اقدر اطالع القلوب بشكل جدا حلو ومريح للعين. طبعا هذا النوع من الارضيات يعطيكم طول، يعني يعطي امتداد حق الغرفه مثل ما تشوفون لان مركبين بهذه الطريقه. وحبيت انهم فعلا يعني كنا بباريس، فوايد حبيت شلون شكل الارضيه جدا جدا حلوه وعطت طول حق الغرفه. يعني الغرفه ترى جدا صغيره، انا قلت لكم حجمها صغير بس عطت طول جدا جدا جميل. اوكي يا جماعه الخير، طبعا شفتوا وياي جوله في غرفه الملابس، اتمنى عجبتكم لان انا وايد مشتطه وحابتها ومستانسه عليها. بكل تفصيل موجود فيها قاعد احس انه يشبهني. وايد سعيده بهالشيء. هذه النقطه الاولى. اما النقطه الثانيه تريبل انتيرير، شنو الشيء المميز فيهم؟ انه لما قعدت وياهم اجتماعات اكثر من اجتماع، حرفيا اللي رسموا لي اياه 3D نفسه بالضبط اللي قاعده اشوفه الحين. فخل اوريكم هذا كتيب هم سووا لي اياه، راح اوريكم بالضبط شلون كنا نتناقش. اوكي خلونا نتناقش، راح اوريكم النتيجه. اوه ماي جاد اتس ذا سيم. شوفوا بس الليتات هذا غير، يعني انا مختاره هذيل بس نفس الشيء بالضبط، نفس الشيء. انا خليكم الصوره الثانيه. اوه ماي جاد نفس الشيء. شوفوا يا جماعه نفس الشيء. يعني انا اوكي مختاره اشياء اضافيه ومغيره بس انه نفس اللي رسموا لي اياه، نفس الفكره هي اللي شفناها اليوم مع بعض. فوايد حبيت دقة البنات المهندسات اللي شاركوا في تنفيذ هذا الكبت نقدر نسميه او غرفة ملابسي، لانه وايد استمتعت بأدق التفاصيل وكانوا جدا جدا مرنين معاي. فشكرا لكم وايد تريبل انتيرير. انا جدا سعيده بالعمل معاكم. ويا جماعه الخير اذا حابين يصممون لكم بيوت جميله، يصممون لكم تفاصيل جميله للمره الثانيه، هذا اكونتهم بالانستغرام، فدشوا ضيفوهم وشوفوا شغلهم المبدع. وبالنهايه وصلنا حق نهايه الحلقه. اتمنى عجبكم هذا الفيديو. لا تنسون تسوون سبسكرايب، لايك، كومنت وشير على جميع وسائل التواصل الاجتماعي، واقترحوا لي تحت لان انا قاعده ارجع حق الصفر تدريجيا. لله الحمد والمنه، لله الحمد والمنه. فاقترحوا لي شنو وين وشنو الافكار اللي ببالكم عن السفر، كتبوا لي تحت لان انا وايد احب اسمع. انتم تدرون انا وايد احب اسمع. زائد الامر الثاني، انتم مو شايفين التغيير اللي قاعد اسويه؟ نادر ما قمت احط ايلاينر، وايد يعني قاعد احط بس شي يعني ستايل بدون ايلاينر. فايش رايكم؟ صاير احب الميك اب هاليومين، فقاعد اشارك المتابعين ملوتي اكثر شيء بسناب شات بهذه الفقرات لان انا صدق صايره وايد احب يعني استمتع لما احط، فهمتوني؟ فبس اللي مضيفني على جميع وسائل التواصل الاجتماعي يضيفني، هذا هو التيك توك وهذا هو السناب شات وهذا هو الانستغرام.
وشنو بعد عندي اليوتيوب سبسكرايب. بالنهايه احبكم وايد، لا تنسون تسوون سبسكرايب لايك كومنت. اشوفكم فيديو قادم.